واحد المعلومة خفان زربان، الدراري والبنات اللي مولفين يلبسوا شي صباط يوميا، كاين هذاك الصباط عندكم اللي تترتاحوا فيه، مرة مرة ضرب على الفراش لداخل، شوفوا كي داير. الا بان لك الحالة ديالو مزرية حاول تحيدو بحال هكا ورميه في الزبل بحال هكا، ودير فراش اخر جديد بحال هكا. الا ما لقيتي هذا واجد للبيع يمكن لك تمشي عند الخراز ديال الحومه ديالكم وغتقول ليه يصوبوا لك، وتشدي دير ليه واحد شوية ديال الكولا وخشية هنايا، وها ناضي، الريحة مشات، النظافة من الايمان. تحياتي.